الشام الهوى بعيون مظلوم مناضل وعذوب في ساحتها بين المنازل والمساجد ربه سلم أهلها واحمي المداخل والمخارج واحفظ بلاد المسلمين عن اليمائن والشمائل مستضعفين فمن لهم يا رب غيرك في النوازل مستمسكين بدينهم ودماؤهم عطر الجنادل وقفوا دروعا حرة دون البنادق والقنابل نامت عيون صغارهم واستيقظت نار المعاول لا عاش قاتلهم ولا نامت له يوما أنامل وعليه أصبح حوبة دمع الدجال والأرامل لله رب المشتكى رب الأوائل والأواخر والله فوق المعتدين فوق الأسنة والسلاسل وغدا يكون لأمتي صرح تزينه المشاعل وغدا إذا الحق تلا حتما سيزهق كل باطل. يا دمعة اليتيم
فقولي للأنفس الرحيمة يا دمعة اليتيمة يا دمعة اليتيمة. آبائي الكرام تحجر الكلام في الحلق واكتفينا بدمعة اليتيمة. Yeah.